بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مال غسالة مواعين، وهذا مال مغسل ويا فلتر مال مي. عندك المنور، حمام، مطبخ حار، هنا همين مغسل وفلتر. هذا بواري. وعندك طالع البوري هنا جاي فايت على الغرفة. طالع من الغرفة فايت طالع. هذا هنا للتواليت. هذا الخط الأول. عندك خط الثاني، هذا مال غسالة مال هدوم اوتوماتيك. وهنا عندك مغسل، وهنا عندك حمام. هذا ترتيب الحمام، دوش 3، هذا حار، هذا بارد تانكي، وهذا بارد رئيسي. كلهم يطلع ندفن، يجي بوري واحد دوش. وعندك خط الثالث، هذا هم حار بارد وماطور، يجي البوري بعد مكملات.